دونك السلام عليكم. دابا غادي نشوفو ان شاء الله كيفاش نبداو نحسب البري توتال. دونك البري توتال هو لا كونتيتي مضروبه في البري اونيتير. دونك الطريقه سهله، غادي نكليكي على لا سيلول ديال البري، غادي نكليكي على لا سيلول ديال البري توتال. من بعد غادي نكتب ايكال كما قلنا سبقنا شرنا ليلو انه باش ندير لي فورمول ضروري خصني نسبقهم بايكال. دونك ملي غادي نكتب ايكال داك الساعه غادي نمشي نكليكي على لا سيلول اللي فيها 40، سوا غادي تكتبها بيدك بي 4 اولا غادي نكليكي عليها جاسوري بوطون كوش. من بعد غادي ندير ملتيبليكاسيون اللي هي ايطوال نجمه، وغادي نكليكي على 400 اللي هي سي 4، وفي الاخر غادي نكليكي على اونطري. دونك هاد الريزولطا اللي عندي هنا هي 16000. اذا مشينا لا باغ دو فورمول اللي كاينه الفوق اللي فيها اف دو اكس، غادي تلقاو تما لا فورمول اللي كتبنا اللي هي ايكال بي 4 ملتيبلي بار سي 4، ولكن في لا سيلول كتعطينا غير الريزولطا فينا. علاش؟ لان هادي سيت اون فورمول. دونك هذا بالنسبه للبري توتال. بالنسبه للارتيكل الاولى، الارتيكل الثانيه بنفس الطريقه غادي نعاودوها. اما غادي تعاود دير ايكال ونكليكي على لا سيلول اللي فيها 30، من بعد غادي ندير نجمه اللي هي ملتيبليكاسيون، غادي نكليكي على لا سيلول اللي فيها 1100، اولا غادي نسيليكسيوني لا بروميير سيلول اللي فيها 16000 ونمشي لهاد لو كوان اللي كاين ا غوش ا دروات، لو كوان انفيريور ا دروات، حتى كان ملي يعني هاد لو كوان هذا كنحط فوق منو لا سوري حتى كتبان لي بهذا الشكل، يعني زائد اللون الاسود وتكون اون غرا. دونك اون فوا كتبان لي بهذا الشكل كنكليكي عليها بلو بوطون غوش كان انكريمونتي. صافي كان انكريمونتي يعني كنكليكي اون غليسي. دونك انا ما غاديش نوصلها حتى لا لين ديال توتال، غادي نوصلها حتى لا لين ديال لارتيكل ديال الكاسك. فوالا هذا بالنسبه للبري توتال. بالنسبه للريدكسيون، الريدكسيون بنفس الطريقه. دونك عندنا واحد لا سيلول راه ديجا لتحت كاينه سميتها ريدكسيون 2 فيها 25% يعني 25%. يعني هاد لا ريدكسيون كيفاش غادي نحسبوها؟ الطريقه باش نحسب لا ريدكسيون هو الثمن البري توتال مضروب في البورسونتاج. يعني غادي ندير ايكال، غادي نكليكي على لا سيلول اللي فيها 16000 بري توتال، ومن بعد ندير لا نجمه ايطوال ونكليكي على 25%. دونك ملي غادي نكليكي على 25% داك الساعه غادي نكليكي على اونطري باش تبان لي الريزولطا كما شفنا قبيلاتي. هادي 4000، هادي غير راها النتيجه ديال واحد لا فورمول، وهاد لا فورمول اللي غادي تبان لي خصني نكليكي على 4000 ومن بعد نطلع على باغ دو فورمول اللي كاينه فوق، غتلقاو تما لا فورمول مكتوبه كما هي كتبنا قبيلاتي. دونك ايكال دي 4 ملتيبلي باغ دي 12. بنفس الطريقه كما عملنا في لانكريمونطاسيون ديال البري توتال، حتى هذه غادي نسيليكسيوني لا سيلول اللي فيها 4000، وغادي نمشي لو كوان انفيريور ا دروات حتى كتبان لي هاد بلوس زائد باللون الاسود اي اون غرا، غادي نكليكي بلو بوطون كوش اون انكريمونتي بنفس الطريقه. ولكن شنو كتلاحظوا هنا؟ عطاني 0 0 0 0. علاش؟ لانني هنا فوق عندي 4000 لا فورمول ديالها هي بي دي 400 دي 4 مضروبه في بي 12. بي 12 عندنا فيها 25%. اذا مشينا للدوزيام سيلول اللي فيها 0، اذا طلعنا الفوق لا باغ دو فورمول غتلقى دي 5. دي 5 هي 33000. مزيان. بي 13 شنو عندي هنا؟ بي 13 راها خاويه، يعني لا فالور ديالها هي 0، عليها عطانا 0. يعني 0 ملي غادي نضربو في واحد العدد ديما كتعطينا الريزولطا كتبقى ديما 0. شنو هو الحل هنا؟ هو ملي ندير لانكريمونطاسيون، ملي نعمل لانكريمونطاسيون هاد بي 12 يعني بي 12 ما بغيتهاش تبدل، يعني تبقى فيكس. باش تبقى فيكس خصني ضروري نستعمل دولار. دونك باش ندير دولار سوا كنكليكي في وسط هاد لا سيلول، يعني قبل بي غادي ندير دولار وقبل 12 غادي نعمل دولار، اولا الطريقه الثانيه باش ندير دولار غير كنكليكي في وسط لا سيلول اللي هي بي 12 ومن بعد نكليكي على توش
لي F4 F4 لا توش F4 اللي كاينه فوق مع داك لي توش اللي كاينين فوق F1 F2 F3 F4 حتى ل F12. دونك حنا غادي نكليكيو على F4 باش كيعطيني دولار اوتوماتيك صافي. كون كليك هنا اوكي في هذه الحاله عاود ندير لانكريمونطاسيون غتلاحظوا الفرق. دونك شنو هو الدور ديال الدولار؟ الدور ديال الدولار انها كتفيكسي لا سيلول باش ملي نعمل لانكريمونطاسيون هذيك لا سيلول اللي عملت لها الدولار غتبقى فيكس ما غتبدلش في لانكريمونطاسيون. بنفس الطريقه اذا كليكيت هنا غادي نلقى بي 12 ولكن دي 5 تالف ما تبدلت. هنا بنفس الطريقه غادي نفوق لتحت غادي نلقى بي 12 ولكن دي 5 دي 7 انكريمونطات الى اخره حتى لا ديرنيير سيلول. هذا بالنسبه للريدكسيون. دابا غادي نشوفوا التوتال. بالنسبه للتوتال كما شفنا سوا كدير ايكال كدير نكليكي على راسي دي 4 من بعد غادي نكليكي على زائد ونكليكي على راسي 33000 زائد 21000 2270 زائد 1505 زائد 20100 دونك هذا باش ندير زائد ماشي دونك زائد لاحظتوا معايا. دونك اوتوماتيكمون عطاني لا الصون ديال هادي ولا الصون ديال هاد لاسيل. دونك هذا بالنسبه للتي بي اللي هو تي بي 30 اللي متعلق بلا ميزون فورم. كنا عملنا ميزون فورم ما كناش حسبنا هادوك لي سيلول اللي عندنا هنا. حنا في نفس الوقت نقدر ندير حتى لا الصون ديال هادي بنفس الطريقه غير ندير لانكريمونطاسيون كما عملنا على هادي. غادي ندير لانكريمونطاسيون على هادي ندير لانكريمونطاسيون في نفس الوقت لا سيلول لا كولون ديال كونتيتي.